البنات، كصبحتوا اخواتي؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحة لاباس؟ كنتمنى من الله هاد الفيديو لقاكم في احسن الاحوال يا ربي، ومع روتين جديد وفيديو جديد. المهم اخواتي، هاد الصباح التقضيه ديال هاد النهار خديت هذا، خديت شوية شوية من حاجة، حيت ما بغيتش الخضرة نجيبها كثيرة بزاف باش ما تبقاليش في الثلاجه، حيت مولفه كنتقدى في الخضرة اكثر من هاد ال quantité هادي. دابا خديت غير كيلو كيلو. المهم مشيت انا وراجلي، يلاه خديت هنايا خيزو، كيلو ديال خيزو، كيلو د مطيشه، كيلو د فلفله، حيت غنسافر باش ما تبقاليش الخضرة كتضيع ليا. وخديت اغلبية غير ال dessert، خديت تفاح الشهديه. شوفوا التفاح تبارك الله، جوده زوينه. وخديت هانتوما كتشوفوا الشهديه رائعه. خديت هنا العنب، شوفوا تبارك الله، هذا sans pépins، هذا شوفوا تبارك الله هذا المجبد. وخديت البنات الكرموس ولا الباكور، شكون اللي كتعجبها؟ ها هو الباكور البنات، شوفوا لي تبارك الله غزاله، هذا راها ما ضيعاش، هذه غير ديك المعسله، شوفوا تبارك الله كتحمقني، شوفوا رائعة رائعة مشرطه. المهم مشينا نجيبو الحوت هاد نهار السبت، والو ما كاين لا حوت لا والو. خديت غير هذا ال crevettes royales congelées، وخديت واحد الحوته حتى هي congelée، ها هي البنات. المهم انا درت انايا فتحتها باش نوريها لكم. المهم حيت تازا مرة كيكون عندنا الحوت مرة لا. وخديت البنات واحد الصينية عجبتني زوينة، شوفوا البنات الاستعمالات اليومية هذه، ماشي للضياف ولا غير الكوزينة وصافي. هانتوما زوينة كي جاتكم بثمن رخيص. هذه كندير فيها برومو 120 درهم، خلاها ليا هذا خلاها ليا ب 90 درهم. اييه المهم هادو هما المشتريات ديالي هاد الصباح هذا. وهذا كشيبس ديال بنتي، اصلا بقات تما من البارح، مبغيتش نعطيها لها دابا، قلت تفطر. ايوا هذا ما كان البنات، وخليكم معايا البنات. دابا انا غادي ندير طويجن ديال الحوت كيجي رائع في الفران. المهم انا غادي ن partager معكم كل شيء. وهنا البنات غادي نقاد la sauce tomate ديالي اللي غادي نرافقها اللي غنقاد فيها طاجين ديال الحوت. انا كندير هاد الطريقة ساهله ومبسطه، دغيا دغيا كتوجد. المهم هنا درت البنات التوابل، درت الابزار، الكمون، شوية ديال التحميره، الثومه، درت الملحة، شوية ديال القزبر ومعدنوس. المهم تما انا راه الثومه ديالي بودره درتها حيت زربانه بزاف وما عنديش الوقت، كتجيني pratique. وهذا واحد العويد ديال ورقة الرند، هي الورقة ديال سيدنا موسى. هنا القزبر ومعدنوس دغيا دغيا طحنتو وحطيتو في داك l'appareil غطيتو، حيت علاش مازال غنديرو واحد في السوبيره في الثلاجة. البنات وجدت هذا، وجدت العطريه والتشرميله اللي غادي نشرمل فيها الخضرة. ودابا جيت هنا باش نقطعها دوائر رقيقه. وهذه هي l'appareil البنات اللي كنت قلت لكم شحال هذه كاين، عرفتي فيها كاين فيها بزاف ديال السنينات. هانتوما كتشوفوا، بغيتي تصغري، بغيتي تغلظي، بغيتي اللي بغيتي. المهم كتكيف هاد ال bouton هادي باش كطيح هادي، وكاين عندها بزاف ديال الريوس من هادو. المهم البنات وعندها واحد القباطه اليد، انا نوريها لكم دابا. هي البنات شفتوا عندها هاد السنينات هادي بحال كانت بصله صغيرة قد هادي، كتحطيها هكا. هادي كانت خداتها الوالدة ديالي الله يخليها ليا والله يشافيها يا ربي. ها هي كانت خداتها من السعيديه وبثمن مناسب 250 درهم واقيلا، وهذا بوحديته ب 70 درهم. المهم عرفتي سنين وهي عندنا، عرفتو والله العظيم. ومن بعد صافي عطاتها ليا، قالت لي غير خديها. المهم بقى ديالي حاجة كتبقى داكشي رقيق غير بحال هاد الطريقة. شوفوا البنات كتقطع هادشي ورقة ورقة. المهم الا لقيتوها عرفتي الموازيرها ما كيحفاوش. شوفوا كتقطع داكشي رقيق بزاف، وانا عذرني ما رققتهاش بزاف بزاف، بغيت نخليها شوية باينة باش ما تدوبليش مع الطاجين بزاف، بغيتها تجي باينة البصله. المهم غير باش كتلذذ وصافي. المهم هانتوما معايا البنات على ما نقطع هاد الخضرة كاملة. وهذا ودو تشوفوا كتخرج زوينة. وانا عندي هاد الطريقة ديال الطاجين كتجي ساهله. البنات الشرموله قسمتها على جوج وغادي نستعمل يديا باش كتدخل فيها التوابل. درت هنا غير الابزار، درت شوية ديال سكينجبير، درت الثومه بودره، المعدنوس والقزبر مقطع مزيان. دابا البنات غادي ندير هاد الخضرة هادي في الكسكاس وعاد تدخلها الطيبة، طلع عليها الفوره، عاد نزيد عليها بطاطا. وهنا البنات عاوتاني بطاطا تاهي بنفس الطريقه. شوف لي كتخرج شحال رقيقه، شفتوا هاد l'appareil البنات. انا اي حاجة كتصدق لي زوينه، اي حاجة كتكون هذا كنبغي نبارطاجيها معكم. هنا البنات بطاطا، وسمحوا لي انا استعملت يديا حيت راكم عارفين التشرميل خصو اليدين، ما كاين لا معلقه لا والو. هو هذا ما كان البنات. المهم انا دابا خليت انايا لما طلع لديك الفوره، طلع ليها الغليه داك خيزو، ومن بعد البنات عاد نضيف عليها هاد البطاطا هادي حيت راكم عارفين خيزو كتكون قاصحة. ودابا غادي نزول هاد الشيء وغادي نجيب الحوته ديالي غادي نشرملها. ودابا البنات الحوته ديالي من بعد ما طلقات، شوفوا ليا تبارك الله منقيه على حقها وطريقها. المهم دابا غادي ندير عليها التتبيله ديالها. هنا درت البنات القزبر والمعدنوس والثومه وشوية ديال الابزار. دابا وغادي نضيف دابا البنات هنايا شوية ديال التحميره، غنزيد شوية ديال الثومه، غادي نزيد البنات شوية ديال الزيت البلدية، غادي نزيد شوية ديال الحامض حيت البنات الحوت كيبغي الحامض. صافي غادي نخلط بيدي باش تبارك الله واحد الريحة رائعة يا البنات. غنشرمها حتى من الداخل، انا ما غاديش نعمرها البنات من الداخل حيت ولادي ما كيبغيوها عامرة، غنديرها غير هكذا مع الخضرة. صافي صافي عليها. وفي هذا البول هذا باش البنات كتشرب مزيان هاد الشرموله. صافي شوفوا ليا تبارك الله جات زوينة ما شاء الله. البنات غادي نجيب هاد ال moule اللي غادي يدخل الفرن. هذا يا البنات هو اللي كنت خديته من مرجان وبارطاجيته معكم، كاين الصغير ديالو والكبير. المهم البنات دابا هنايا غادي نقاد الحوته ديالي. ودابا البنات هاد la sauce tomate ديالي شوفوا من بعد ما طابت، شوفوا كتجي تبارك الله معلكه معسله، ما كندير فيها لا كنور لا حتى حاجة البنات، كندير فيها غير هاد الورقة ديال سيدنا موسى كتجي عاطيه البنه. صافي غادي نحطها هنايا تجميش، ما كتعجبنيش هذا التقرقيب ديال هاد المعالقه، غنستعمل هاد ال spatule. صافي وغادي نوزعها هنايا في اللاطه. عرفتوا هاد الطريقة ديال الحوت دغيا كتوجد دغيا. انا كندير معكم البنات الوصفات السهلة بزاف واللي دغيا كتوجد. صافي الحوته غادي نجيبها بحال هكا وغادي نحطها بهذا الشكل هذا. الحمد لله راه جاتني قد اللاطه. صافي وهاد الشرميله البنات اللي بقات غادي نخويها هنا هكا على الحوته ديالي. وما كندير فيها انا لا كنور ديال الحوت لا حتى حاجة، كنخلي البنات المذاق ديالها كيجي باين، هي كتطلق اللذة ديالها. صافي وعلى ما نزيد عليها البنات الخضرة، شوفوا تبارك الله لوحة فنية جات كتحمق ما شاء الله، حتى الريحة يا سلام. سمحوا لي البنات اللي شهيتكم، سمحوا لي معايا شي محمه، سمحوا لي بزاف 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 والله الا هاد النهار انا براسي راني مريضه، tension راها فرعانيه البنات ديال معايا بالشفاء، ربي شافيني لوليداتي والله العظيم. وقلت والله حتى نوض نبارطاجي مع خواتاتي هاد الطريقة البسيطة ديال الحوت، كتجي ساهله ما كاملاش ساعة المكانة وكتوجد. دعيو معايا البنات ودعيو مع جميع الامة الاسلامية اللي مريض الله يشافيه يا ربي، والله يعافيني لوليداتي. وها هو هاد الدواء البنات، البارح والله ما جبرتو في la pharmacie. البارح عرفتو شحال ديال ال pharmacie؟ ها انتما كناخذ دابا ديال 10 على 160، وما كاينش هاد الدواء عندنا. عندنا ال manque بزاف ديال الدواء هنا في التازه. عرفتي شحال حاجة كتقلب عليها ما كتلقايهاش. ايه ولا اله الا الله وصافي. والله الا جبرتها ما شقت الانفس، وانا كنتقادى لي الدواء كاع. والله يا البنات الا قلبي البارح بغى يخرج، بغى يخرج قسما بالله العظيم. الا كيجيو ولادي بين عينيا، قسما بالله العظيم، صغيورين ومازال محتاجيني. ايه ولا اللي خطيني عليهم، اللي خطوهم عليا. والله يخلي لكم وليداتكم، والله يخليكم والديكم، ويخليكم ليهم اخواتي. البنات بهاد الخضرة ديالي ما طابت ليا، ماشي طابت طابت، المهم شوية مازال قاصها شويه، ولكن غادي نزيدها دابا على هاد الحوته هادي. صافي غادي نبقى كنوزعها بهاد الطريقه. البطاطا دغيا دغيا هي بدات كتشد فيها الطياب. انا البنات بغيت ن partager معكم هاد papier cuisson. هذا كناخذو من بيم وزوين البنات. هرسو حتى هو زبدة زبدة رائع بزاف. نوريكم، وفيه بزاف، فيه واحد quantité كبيرة بزاف. هذا البنات لا جبرتوه في بيم غير خذوه. وانا دابا نتوما كتشوفوا تقولي لي الحوته ما بقاتش كتبان. انا exprès درت لها هكذا فوقها الخضرة باش تقالو طيب ليا مزيان، باش داك الصاد ديال الخضرة يرجع عليها. عاد التالي غادي نقاد الشكل النهائي. المهم شوفوا البنات شحال فيه، ورخيص بزاف، دير يمكن شي 13 درهم ولا 15 درهم. والله الا حسن زعما من هذاك العادي. دابا غادي نقادهم مزيان. ندير papier aluminium. من الافضل البنات papier cuisson عن papier aluminium. راكم عارفين حيت papier aluminium ماشي صحي. وهي دابا الحوته ديالي البنات، دابا غادي ندخلها للفران. المهم انا عندي الفران ديال البوطه كيدقدق، عرفتوا يا البنات. ونرجع لكم نوريكم الشكل النهائي. ها هي البنات الحوته ديالي كي جاتكم. ما بغيتش ندير معها الزيتون حيت الزيتون مالحة البنات، وداك les tranches ديال الحامض ما حطيتوش من فوقها حيت علاش غادي تطلق عليه الحموضة وكيكون مالح. اكتفيت غير بداك الحامض citron اللي كان اللي هذاك citron اللي كندير في الاول مع الشرموله وصافي، هو اللي اكتفيت به حيت راكم عارفين مع la tension خصني نقلل الملحة. وهذا ما كان البنات، وكنتمنى من الله تعجبكم الحوته ديالي وبصحتكم غداكم، ومع فيديو اخر ان شاء الله.